وحشتوني ويا رب اكون انا كمان وحشتكم. بس احنا جايين نتكلم على الموضوع بتاعت المشكله بتاعت الفنانه زينه. اللي ما يعرفش المشكله دي، الفنانه زينه ساكنه في كومباوند. طبعا هم يسكنوا في كومباوند، ده امال مين اللي هيسكن في الكومباوند؟ بس برضو ما سلموش. ساكنه في كومباوند، هي معاها ولدين اللي احنا عارفينهم، ولاد احمد عز. بيلعبوا في ساحه رياضيه كده بتبقى تبع الكومباوند. فهم بيلعبوا الاولاد مع بعضهم، جه طفل تاني عايز يلعب، فهم قالوا له احنا حاجزين. انتوا عارفين الحاجات دي بتتحجز بالساعه، اللي حاجزين في نادي، اللي حاجزين مش عارف ايه، فحاجزين المكان دوت. طبعا الطفل ده ما عجبوش، الطفل ده معاه كلب، سايب الكلب على الولدين. واحد فيهم جري نط من على السور، المسمار فعور له، فتح له دراعه. والطفل التاني الكلب جري وراه هبشه. مدام زينة كانت راحت تجيب حاجة من سوبر ماركت في أول الشارع. اتصلوا عليها بسرعة وقالها ايه تعالي ابنك اتعور، فجت تجري، شافت اللي حصل وشافت اللمة وعرفت اللي جرى واللي كان. ودخلت تشوف رجعت الكاميرات وشافت اللي حصل في الايه، في الموقف ده. فهي بتقول للطفل اللي معاه الكلب انا مش هتكلم معاك انت، انا هتكلم مع اللي ربتك. تقصد امه، اي ام في الوقت ده هتقول البقين دول. هتكلم مع اللي جابتها. فراح راحت تتكلم. فبتقول انا واقفه يا دوبك بالعربيه قدام البيت، والست دي مجرد ما الواد دخل كانت هي بقى فتحت في موشح ردح وشتيمه، وانتي بتقولي لابني، وانتي مش عارف ايه، وانتي. فمدام زينب بتقول لها انا ما بقولكيش اي حاجه غير ان ابنك ما يصحش في السن ده يبقى معاه كلب، لانه حصل منه كذا كذا. فطبعا الست ما سكتتش. فمدام زينب بتقول هي مشيت وراحت بقى ترجع عشان تاخد اجراء قانوني في الامن بتاع الكومباوند، تشوف اجراء قانوني اللي حصل ده. فبتقول بصيت لقيت عقبال ما وصلت 3 بقى بسم الله ما شاء الله اللي هي فدخلت بتتكلم ده النائب فلان، وده النائب فلان، وده النائب فلان. قالت لهم يا جماعه هو لازم قبل اسمك يبقى النائب؟ انا ما قلتلكش انا الفنانه زينه، انا زينه، واحنا جايين نحل موضوع زي ده، ودول اطفال وبيلعبوا مع بعض، والمفروض الطفل يعتذر وخلاص. ده العقل يقول كده بقى، الطفل يعتذر. فالطفل جه بيقول له انا ما قصدتش. فطبعا الام من بره اوعى تعتذر اوعى، والكلام بالطريقه ديت. سيبكوا بقى من المواضيع دي خالص، انا بتكلم في حاجه تانية خالص. هو يا جماعه كل من بقى مسنود بحد واصل هياكلنا. دول عايشين في كومباوند، وده اللي جرى لهم عشان في حد غيرهم اعلى ومسنود. زي كده ما ابن محمد رمضان والولد اللي هو التاني دوت اللي هو اللي خلى ابنه ضربه بالقلم على وشه ومش عارف ايه، والمواضيع اللي احنا الحكايه دي مش راضيين نخلص بيها، مع انها كانت ممكن تخلص بايه، بالذوق وبالتراضي وكده. عيب يا حبيبي، ومش عيب انك تقول لابنك انك غلطان، مش عيب، وما انت تربيه على ايه؟ انت السبب في كل اللي جرى لابنك ده. ده بالنسبه لمحمد رمضان. اما بالنسبه لزينه، ايه اللي بيحصل ده لما الناس ديت، يعني زينه بقى يعني ناس لا ساكنه في حاره بقى ولا ساكنه في مش عارف ايه، امال لو ساكنين جنبنا بقى كانوا قالوا ايه؟ يا جماعه الحكايه بتاعت مواضيع الكلاب اللي بقت ترهب الناس ديت، الكلاب اللي بقت ترهب الناس دي، يا ريت اي موقف يحصل زي كده ويسمع، وزي ما الناس عرفت اللي حصل تعرف ايه اللي كان جزاؤه. الناس اللي في قانون دلوقتي عشان خاطر المواضيع دي. ده انا بشوف ناس ماسكه كلاب ماشيه بيها في الشارع كانه ده بقيه الطقم بتاعه، ماشي ماسك اسد في ايده وماشي، ودماغ الكلب قد كده. في كلاب اصلا شرسه مجرمه ان هي تبقى موجوده في البلد. لكن في ناس بقى طبعا عشان معديين والدنيا مسنوده معاهم، فده العادي بتاعهم. عايزين نشوف الناس دي هتحاسب ازاي. زي ما سمعنا لازم يبقى في عقاب، زي ما شفنا اللي حصل لازم برضو نسمع ان في الناس دي اتعاقبت عشان غيرهم ياخد باله ما يعملش كده. ده انا مستغربه، يعني انت في كومباوند والدنيا وامن وامان واللي وحصل كده، امال الناس اللي في الحواري بيعملوا ايه؟ يدخلوا بقى الكلاب على الناس تاكلهم بقى. يا ريت نبقى نشوف رد فعل للحاجات اللي بتحصل دي. زي ما عايزين رد فعل وخلاصه لابن محمد رمضان، عايزين رد فعل برضه وخلاصه للولد اللي سيب الكلاب على زينة. السلام عليكم.